السلام عليكم خوتي الحباب، خيرات البلاد، خيرات المغرب، انواع الحوت. انتو سيدي ال marché في قنيطره ديال الحوت، حياكم الله. انتم سيدي المغرب، انواع الحوت، جميع انواع الحوت اخوتي كاين في هذا ال marché. في الحقيقة خيرات الله. هذا هو ال marché في قنيطره، اللي جا للقنيطره يهبط المرسى. في الحقيقة ثمن مناسب، هذا مناسب مناسب، ولكن اي نوع كاين ديال الحوت. صراحة اللي جا للقنيطره خصو يجي للمرسى. حياكم الله.